المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أزول فلاون، معكم أم رابح. راح نوجد معكم دوارة تاع البقري. راني لقيتها، غسلتها مليح مليح. انا موسوسه، نغسل مليح مليح الدواره، نقيها مليح. وعندي هاد الغارو كيف كيف، غسلته مليح مليح وقطعته. هذا نغليه وحده في الماء حتى يروح له كاع هذاك الرغوه هذاك اللي عنده، حتى يطيب نصفيه، ومن بعد كي يطيب الدواره نضيفو معاه. عندي الحميصه، عندي les épices، اسمو هذا حبه بصل كبيرة وخمس فصوص تاع الثوم. عندي زوج حبات طوماطيش، ما عنديش مصبر، راني درت طوماطيش تاع الحب. عندي هادو les épices، عندي الملح، عندي كركم، عندي هذا راس الحانوت، عندي هذو اسمو الكرويه، عندي les épices مشكلين هذو والملح، وعندي الزيت. دوك نروح نحضر كلش. نديرو هذو البصل هذا، نجيب هذه كوكوطه تاعي، ندير كلشي هنايا. نجيب المغرفه، انا جبت هذه المغرفه باش نعمل les épices هادو. ندير كلش هكذا على مرة. تسمى ما وريت لكمش كي نقيت، خاطر باش نزرب شوية فيديو، ما نطولش فيديو بزاف. دير مغرفه تاع زيت الزيتون، اي زيت اللي عندكم، خاطر هاد الدواره فيها بزاف شحم، ما نديرش بزاف الزيت. نزيد نضيف هذه الدواره هكذا، نخليها تتقلى مع الطوماطيش هادو و les épices والبصل. باش ما نديرش هاد الماء. دوك ندير هاد الدواره، نديرها تقلى مع هاد البصل وطوماطيش والثوم و les épices هادو. كي تقلى نخليها طيب شوية، نص طياب، باش ندير الحميصه كما قلت لكم. غرنوق هذا نديروه وحدو، ومن بعد كي طيب تحبوا تزيدوا لها شوية قرعه ولا شوية بطاطا كيما حبيتوا، يا حاجة اللي عندكم تزيدوها زيدوها، ولا عندكم شوية كزبر ثاني، حشيش مقطفه كيما نعيطولو حنايا. هذا ما كان. دوك نديرها طيب. اعزائي المشاهدين، عليك الدواره تاعنا بعد ما طابت، سهلة التحضير، في دقيقة تحضروها. ولا عجبتكم شاركوا في قناتي، قناة مطبخ ام رابح، وعطينا رايكم. شهية طيبة وبقاو على خير.